السلام عليكم، أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنحضر مع بعض مندي الدجاج في الفرن بأسهل وأحلى طريقة ممكن تجربوها. أنا واثقة إن بعد الفيديو ده مش هتشتروا مندي من بره تاني، بجد طعمه تحفة وأحلى بكتير من المطاعم. وكمان هنحضر صوص الدقوس بطريقة سهلة وحلوة جدا. يلا بينا نبدأ. اول حاجة هنبدأ نجهز الفراخ. معايا هنا فرخة مغسولة كويس جدا، وكمان نقعتها نص ساعة في مية بليمون، وبعد كده نشفتها كويس جدا. في بولة هنضيف معلقة صغيرة من الكركم، وربع معلقة صغيرة من بودرة الزعفران، ومعلقة صغيرة من بهارات الفراخ، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من الزنجبيل. ضيف عليهم ربع كوباية من الزيت واخلطهم كويس جدا. ندهن الفراخ كويس جدا بالخلطة دي من كل الاتجاهات لحد ما نخلص كل كمية الخلطة، وبكده الفراخ هتبقى جاهزة معانا. نبدأ نحضر الرز. معايا 3 كوبايات من الرز البسمتي، غسلته كويس ونقعته في مية دافية لمدة ربع ساعة. بعد كده صفيته من المية كويس جدا وضفته في حلة بالشكل ده. وهنضيف لكل كوباية من الرز كوباية ونص من المية، مية عادية بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هنضيف البهارات عبارة عن قرفة ولومي وورق لوري، حبهان وأعواد من القرنفل. وهضيف كمان نص كوباية من الزيت ومعلقة من الملح. وضفت كمان قطعة من الفلفل الأخضر الحار، وده اختياري ممكن تستغنوا عنه تماما. بعد كده هنقلب الرز بتاعنا كويس مع البهارات بالشكل ده. بعد كده هنغطي الرز كويس بطبقتين من الفويل، وهنعمل زي تجويف كده في الفويل بالشكل ده عشان اضيف عليه الفراخ. بعد ما قفلنا الفويل كويس بالشكل ده هنبدأ نعمل فتحات بالسكينة كده. الفتحات دي دورها ان هي تنزل صوص الفراخ على الرز. بعد كده هنضيف الفراخ بالشكل ده وهنغطيها كمان بطبقة من الفويل. بعد كده هندخلها الفرن على درجة حرارة 180، هتاخد معانا من ساعة ونص لساعتين على حسب حجم الدجاج. دلوقتي هنحضر صوص الدقوس. هنحتاج قطعتين من الطماطم، وقطعة من الفلفل الحار، و3 فصوص من الثوم، وكزبرة خضراء. هضيف كل ده مع بعض في الكبة أو حتى في الخلاط، وهضيف معاهم معلقة كبيرة من صلصة الطماطم، ومعلقة كبيرة من الخل، ومعلقة كبيرة من الزيت، وملح. هنضربهم كويس في الكبة لحد ما يبقوا بالشكل ده.
لو حابين القوام يكون أخف من كده نقدر نزود مية. وبكده صوص الدقوس بقى جاهز معانا. وكده بعد حوالي ساعة ونص خرجته من الفرن. زي ما انتوا شايفين كده الفراخ لونها حلو جدا، وكمان كانت مستوية كويس قوي. ياريت تحاولوا تجيبوا فراخ تكون حجمها صغير عشان ما تاخدش وقت طويل في السوا. بعد كده ولعت فحمة وحطيتها على ورقة من الفويل في الحلة وغطيت عليها، وده عشان تدينا طعم وريحة الشوى المميز للمندي. زي ما انتوا شايفين كده الرز مفلفل جدا واخد لون حلو جدا، ده اللون اللي نزل عليه من صوص الفراخ، ومحتاجناش نضيف عليه اي الوان. بجد الوجبة حلوة جدا، وحقيقي احلى بكتير من اللي بنشتريها من المطاعم. جربوه وانا واثقة ان انتوا اكيد ان شاء الله مش هتندموا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.